الجو مو معقول، شو حلو اليوم. شو رايك نروح لعندي نشرب شي شغله ونتسلى شوي؟ لا بلاها، بدي اروح على البيت. يلا تعي نتسلى بنحكي. غير مرة بشوفك. okay بعدين. يلا بشوفك. مرحبا، كيفك؟ تمام أنا، كيفك أنت؟ تمام رواق. شو عم تنتظر سوزان مو هيك؟ ايه صحيح. هي وصفاء ما حضروا آخر حصة اليوم وطلعوا من المعهد. طلعوا بالله؟ طيب أنت بتعرفي شي لوين بيكونوا راحوا؟ لا بس أنا شفتهم وهن عم يركبوا بسيارة سودا مع واحد. أنت فيك تسأله بلا ما أنا أتدخل. okay bye. سوزان. إن الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق التغطية. ليكي هالبيوت، ليكي يا الله ما أحلاهن، ما هيك سوزان؟ أنا السنة الماضية كنت ساكن هون. وليش انتقلت طيب؟ المنظر هون كتير حلو، بس ما في مسابح ولا جناين، لهيك انتقلت لمنطقة أحلى. قلت لي أحلى؟ سوزان شو رأيك بهالبيوت، عجبوكي؟ عاديين. شو رأيكم شي يوم عطلة بنطلع بنفطر وبنشرب قهوة عند المضيق؟ منشوف لوقتها.